بزم من قدتات زياتهم طرح كلنا قالت ددحريخا كغويا مغبار تخليخا نزم بارتات زياتهم مستونن بنا بزحات قالت عيني تمرازي تفتاوي نفقر زبهقو ودي ناي مخان حايل نكلوكا زقابرو نتبتات يوم كسع موداتا مساي حابير كان نتصنحمو زم بارتات زياتهم نكتونن وين نكتلمدوم قد محز تتقبرو من دحر نيركا دما بوبيل كان كتقصلوم صبوا لوطታት ንከምጽልካ መንታን ማለት እዩ ኩላቶም ሰሚዕካ ናብ ተግባራውነቶም ንክትኸይድ ይዕድመካ ኣለኹ ብኩለና ጓላት ተፈቃረን ተፈታውን ምኻን እንድሕርዳ ደሊኻ ኮይንካ ቁጥር ሓደ ክትገብሮ ዘለካ ነዋልድ ቦታ ዘይመሃብ እዩ ናይ ዋልድ ናይ መብዛሕቲና ባህሪ ጽቡቕ ንኽደን ብናይ ወዳት ዓይኒ ድማ ተመረጽቲ ክንከውን ብጣዕሚ ኢና ንደሊ بزخانة من قدي أمناي ودي عينا آتينا تخرت سحبنا تفكرت خنكون even نفقر زين دلو يقن تخرت ناي تودي بمسحب تفتو تخنكون لنا زين قبرو نقري لنا تمرز كتكون دحردات دلي ويتفتوي ويدما دحري خاخو قيال خان دحردات دلي خوينكا اتنسان زدلو ينقر كخون لنا اي تكبر بنات كالب بتفكرت كخونا دحردات دلي خوينا السو خلق لنمو نزك بلا دحري خامو جاي كجمر اين دحرو يسخا يتازدل خايا بزدل خايو ساعة مركب تخليخا مالتيو اتخلي نطب دما نا علكا زخونه عالم كريت كبر از مالتايو منغالات تخرت يتابني لك ايا از كتغبر خلخا دما مسمان نمغال ايتقرارب امناي وعلخ عالم نبر بزعبا خان كوقع بزعبا خاتا يزغبر له تا يحسب له خطا يكون مسب زي يقرب نمتا زي وقعني نمتا ينكل زي وقعيلن كጨናነቃ ምግባር تخليخا ناي وعلخ دنبر ناي وعلخ عالم اندحردا هليكا خوينو ناي استفلالين ناي زي ملكته كان سبات ورا ناونات كعالم كأطو خي تجبر كابنات كعالمون نبكالي كوت خي تجبر إذا ورتات بقالة بيلنا بزنافتن زبل نجارات فتوم كتقارص خلخا تاقوال مرباخا كتسحبي يزجبر مندحر دا اللي تعبس نجار ويلي تفلت أميستر زخانة صندوق مندحر دا اللي خوينو نت صندوق مخفات زي كبر نجاري لنا نايل بيات مكر نايل بيات تسعر إتزاي تفلتو نجار المفلات مالوتينا تتخرت مأخل قبل عليه خانك خون جبر بمنتاي نايب على الخصخانة عالم ويدما نايب على الخصخانة دنبر بمسرح مالتي زك تسمر خلخا والد الدحري خانك تخيد يزجبرا كأودما تتخرت سلة سؤنو بدحري خا اسخاون قط سلة زي تبا الدحري خانك تمت ناتكا مسقام مقرب ويدما ناتكا مسافرة وركب مجمر كم عوي حلم خوينو سلة زرايا إذا نجرزي تجبروا تتجبروا التسلسل دما نبع الخكبر كليكا خلو أب كل بوتا زي تركب نسرحخا وين علامخا ويدما نتا نفسخا زد لي انا قرت زي خوينو اكل بوتا بقليلو لي تركب ود مستخون تزحشه تمراص انت دلاين ودي يزغبركا لنفسخا كبر مهلاو مالت لنفسخا لي طموا نغرات ويدما لنفسخا زحسرو لخا نغرات لاي متغبار وي زي ملماد مالتيو سب لنفسخا كتحسر كلخا يزحسركا سب لنفسخا كتخبر ندحر داريكا خوينو عرسخا لخبركا يا نفسخا كل سب كخبر اي زخال مخنياتو مانم كحسركا ري اي فلطن مخنياتو سب كمسله زخونه نفسخا كتحسر كلخا سلا زحسركا even كان تصبو ነገር ኢልካ ጌርካዮ ንተሰብ ክትጠቀምልካ ጌርካዮ እዚ ሰብ ተሎ ስለዝሙን ወይ ተሎ ስለዝግምግም ተሎ ጀጅ ስለዝገብር ገለ ቀልጢፍ እዩ ዘሕስረካና ኣብ ኩሉ ቦታ ተዘይት ትርከብ ፍላይ ድማ ኣጓላት ኣብ ዝበዝሓሉ ቦታ በቀሊሉ ትርከብ ዓይነት ወድ እንድሕርዳ ኮይንካ ተናጓላት ዓዊ ዝኾነ ክብሪ ክባኻ ይኸላን ካው ድማ ተመራጽ ከገብርካ ይኸለንና ቁጥብ ኮይንካ ናብ ኩሉ ዘይት ዘውር ኣብ ኩሉ ዘይት ትርከብ ክትከውን ከለኻ ኔራን ክረኽባኻ خلوا ወይ ኔራን እቲ ዕድልና ኣኻን ምርኣይ ዘለዎን ኣጋጣሚ ከግኒኡ ከሎ تعدل سو عوي كم زخانة كرجم زي خل عوي قطعم كم زخانة جيران ينزحسبه هنا أب كل بوتاي الرخب بفلايد ما زد لخيا ويك نفقرن كتحسبك التحسبه قالتها اللي أخوينا للدحري أي تزر مسا أخوله لي تبل نتخرت ما أخلي تكبره شل المستبلة ويد ما كبر خم مستحلي أنت حسب نبرسها متاوي جمر نعخك تريكا سلت تجمر مالتيو لازم نفسها كبر كله مسو زخير كم سالسين تبغيرك نغرك ازخل دما بروتوكول كله وكالو هذا كم محبرسب كنبر كلناسي نبعنا زخونو حقታት አውጽና ተቀባልነት ዘለውን ዘይብሉን ፕሮቶኮል ዘለውን ዘይብሉን ኢልና ዝኾነ ዘውጻናዮ መስመር አለ ወይ ዝኾነ ዝለመድናዮ ባህሊ ወይ ባህሪ አሎ
እና እዚ ባህር እዚ እተማለ ዓይነት ወዲ ክትኸውን ኣለካ ሕዚ ብዛዕባ ተመራጽነት ብዛዕባ ጓላት ከመገረን ይፍቅራኻ ዝብል እንዲና ንውግዕ ዘለና ሰብ ክመርጸካ እንድሕር ትደሊ ኮይንካ እቲ ሰብ ዝደልዮ ነገር ክተርእዮ ኣለካ ናይ ግድን እዩ ኣጓላት ታየን ዝፈትዋ ሕዚ ኣብ ናይ ባዕለይ ዓለም ንባዕለይ ዘሕጉሰኒ ከዳድና መንገዲ እየ ዝኽተል ኢልካ እንድሕር ሱቕ ኢልካ በቃ ብናይ ባዕልካ መንገዲ ትኸይድ ኮይንካ እተናዋልድ ትናትካ ዝኾነ መንገዲ ወይ ትናትካ ዝኾነ ምርጫ ዘይክመርጾ ወይ ደስ ዘይክብለን ባህ ዘይክብለን ንኽእል እዩና ትሰን ዝፈትዎ ወይ ዝደልዮ ከዳድናን ፕሮቶኮልን ክተርእን ከለኻ ግን ሕጉሳት ይኾና ጓል ትፈትዎ ከዳድና ኣሎ ሱቕ ፋሽን ዘምጽኦ ዘበለ ምኽዳን ዘይኾነስ ምስ ነፍስኻ ዝኸይድ ኣብ ልብ ጓላት ከትርፈካ ዝኽእል ጽቡቕ ዝኾነ ኣከዳድና ክህልወካ ኣለዎ ጽሬትካ ትሕልለካ ንኹሉ ነገር ብስነ ስርዓትን ኮኔልካ ብትገብሮ መንገዲ ክኸውን ኣለዎ ከምዚ ክኸውን ከሎ እያ ሓንቲ ጓል ደድሕሪኻ ክትጎይ ትኽእል ክትመናጠለልካ ትኽእል ብዙሕ ቦታ ክትበካ ትኽእል ማለት እዩ ካብዚ ሓሊፉ ግን ናይ ባዕልኻ ዓለም ናይ ባዕልኻ ስታይል ንነብስኻ ክሕጉሳ ልኽእል ዝርክርክ ዝኾነ ኣከዳድና እንድሕር ትኽዳን ኮይንካ ኣብ ልቢ ጓል ክትኣቲ ኣይትኽእልን ሕዚ ጫና ምግባር ምምልኽኻዕ ገለ ንጓል ጥራሕ ልተዋሃበ ነገር ይኾነ ኩሉ ሰብ ጽቡቕ ነገር ይፈቱ እዩ እቲ ጽቡቕ ነገር ድማ ጓል እውን ትደልዮ እያ أنا تصبو نجار زي أرئي خان دحردا كنت دحرها كتقولي تدلي أخوينك أنت رابع عينت بدما تأيو أقولت تدحرها خوجي أن دحرت تدلو أخوينك مسمان ما يتقرب بفلاي دما مسقالات مالتي سخوان الزفوت خيا قالت هاليا من مسمعت خي تريا أبزي مجمرات أجم زفتر لخوانا كررب جانا كم مجمريو منهم تفرن كيف الري ويحررون كترف الجورو أفتنا مجمرة كررب ويفتنا مجمرة فلتو كل دليتات خاصي كتريو تدلي حزب ملكعت سقال نحرها بكاوينكا بس خالك يوم متن قلتفكا عبيدكا كتعطو تدلمو كل نجار شع تدفقه كم زفكرك يا شع بقت كاتر في الشخص بلا سلام كتبلا تدلي مساك تخون تدلي كتوقع تدلي كتدول لا تمكر كل نجار بحبر كخون كله قال قد ما تفلت بدن غيرايا نمنتاي زوقع نزلو نمنتاي قتر دويلي نمنتاي مشت دويلي زبل نجار كاس اطبق اتنتينا تفلت نجار يانا قلتف كاي تقرارب نخلن صط بلن سوق كتبلن كلخا اغنور كتكبرن كلخا من قدما تفالطت مستز نجار خانت بتات قدما حزه مالتيو زخلها ليكا نخلن اغنور كتكبرن كلخا من يقدما مسو تقرب ام نصصر وشطيان زعاتوا حانت غزينن عرسن اندحر توداديرن تنصاصيرن دما كلاتن قديمن مسخان خقراروا زي غبرو نجر يلن اسخا دما بخامي خاكن سعران تخل صط بموال إغنور بمجبر أمناي بعلخ علم بمنبر هذا إغنور كبلك خلقه حما أجت أريهن مالتي أيخواني بوجرن تفين كي ترفع مالت سويلك تإغنور الجواب رخان دحر كم ذا أجريسيف بزخانة من جد دحر تأخوينه أتناولد كقربة خاي فرحية ما نمقال كتقربة كي تدلل لسلس ولا بحر سلت فوتو مالت يوجن حرف بزخانة واي ندحر إغنور تكبرن من عايز أمناتن على ما يتأتون سنونا أمناتك على ما يأتون كاب سلام تحالفك من مقرر من دحر دا زي هالليكم خوينو بأخانا تسحاوي خدامة أو لخوانا جزي زخا مقرر مالت كم عوي نجر كم زخوانا نقسم معني خات تكبر إذا بخاميت عزوات خل أو لخوانا جزي في تلافيت كترخب كل 5 تنزل لخينا والد زهبا خانا قص في الشخطة زخوانا بقصنا زنباب رياكشن اللونا بهم مكتفلتو تخليخا زخوانا تقال مثل خوانا ودك تقرارب تدليا طريقو قصنيونا بهم مكتفلتو تخليخا بزح قص اي تهبن اي تقربن انا ددحريخا موجاي كجمرايا اذا نطفتات كتاما خايني لا تسفاي قبر بدن بغيرن كم زسرحه بزحات ودات تفلطونيكم تتغبرون ونصنيحكم يكم اذن حسابات بخمسات بدعم عوتات سخونو غبزات سخونو اودات زتقاملون زنبر منجدታት يرخيبين نعخاون فرشر كتاما خاين channel سبسكرايب بمغبار اذا فيديو لايك بمغبار كل زي زلقوم حسابات موسار تخليخا ابقصال دما خالي حساب حيزلكم كمصيه سلام